أهلا وسهلا بكل مشاهدين القناة. اليوم حبيت أحضر لكم كيف بنعمل كفتة وبطاطا بالصينية. بس قبل ما بلش بتحضير وصفة الأكل بتمنى تشتركوا معي بالقناة. ميرسي. أنا هون حضرت كيلو 200 جرام بطاطا، شرحتها وجهزتها. كمان عندي كيلو ونص كفتة كمان جهزتها، لاني عملت لكم قبل بمره فيديو بتمنى تحضروا لتحضروا الكفتة وتعملوها. كمان عندي هون 3 روس بندورة حجم وسط كمان شرحتهم، وعندي كبيتين توميتو صوص. هلا اللي ما بده يستعمل توميتو صوص في يستعمل ملعقة كبيرة وملعقة صغيرة رب البندورة ويدوبهم بالمي. كمان عندي هون 3 كبايات مي، وعندي نص ملعقة كبيرة ملح وملعقة صغيرة بهار أسود. ولحتى بلش بتحضير الأكلة لازم انتقل على المطبخ. هلا أنا هون جهزت البطاطا حدي، كبيت عنها الميات وحطيت هون بطنجرة مي لحتى تغلي لسقط فيها البطاطا مشان 3 دقايق. هلا اللي ما بضره الزيت القلي في يقلي البطاطا ويستعملها. وهون حطيت التقلية يلي ما بلزق فيها شيء على نار قوية. هلا اللي عنده تقلية بلزق فيها الاكل في يحط 3 ملاقع زيت نباتي. وهلا لما بلشت عندي التقلية تسخن بدي بلش ظبط الكفتة. انا بدي اعملهم قراص، بظبطهم وبحطهم بالتقلية. وهلا لما المي عندي بلشت تغلي اكيد غسلت ايدي، بدي نزل البطاطا بالمي المغلية خليها بس 3 دقايق وشيلها دغري. هلا بجرب بايدي كبسهم شوي لانه هن مش سخنين. هلا بس بحط على الكفتة من جهة تحمر بقلبه، لان انا ما بدي تسوي الكفتة، انا بس بدي اعطيها لون محمر. وهلا صار لها البطاطا 3 دقايق بالمي المغلية، لازم اطفي النار وشيلها دغري من المي. هلا انا صفيت البطاطا من المي بس ما حطيت عليها شيء ابدا، يعني ما فتحت عليها مي المسقعة، تركتها سخنة لحتى كمان تستوي لوحدها. وهلا هون الكفتة يلي صار محمر وجه وقفا لازم شيله على الصينية اللي بدي استعملها بالفرن. هلا يلي بحس حاله متلبس هو وعم بحط الكفتة بالتقلية في يظبطها قراص قبل ما يولع النار على التقلية تحت التقلية. انا هون اكيد الكفتة عم بعملها على نار قوية، ما بيسوى ابدا اعملها على نار متوسطة او خفيفة. هلا صاروا كلهم جاهزين عندي، طفيت النار تحت التقلية. وهلا انا اكيد طافيه النار لنازل المي بالتقلية. هلا بالميات بنزل الملح مع البهار وبولع تحت منهم على نار قوية لتسخن المي. وهلا بهالوقت لكون المي سخنت بالتقلية بمد البطاطا فوق الكفتة. هلا اللي بحب يزيد بطاطا اكثر في يزيد. هلا فوق البطاطا بنحط شرح البندورة،
وهلا هون عندي المي لما غليت شوي بالتقلية لحتى لي اخذت نكهة الكفتة، بدي اطفي تحتها وصفيها لانه هالمي بدي استعملها للصوص. هلا بصفيها بطنجرة نظيفة. وهون ولعت النار تحت الطنجرة نار قوية لأعمل الصوص تبعت الكفتة. أكيد هيدي المي المغلية وهيدا التوميتو صوص. وأنا مثل ما قلت لكم يلي ما بده يستعمل توميتو صوص في يحط رب بندورة. هلا أنا هون عندي الصوص غليت، لازم اسكبها بالصينية فوق الكفتة والبطاطا. وهلا من بعد ما حمي عندي الفرن لازم ادخلها الفرن، بغطيها بوقت فانيتا وبدخلها على درجة حرارة 450 فرنهايت مشان 45 دقيقة. وهلا من بعد 50 دقيقة أنا شلت صينية الكفتة من الفرن لأنها انخبزت وسكبتها بجاط التقديم، وبهالوقت كمان فلفلت رز مع شعيرية لأنه مع الكفتة وبطاطا طيب الرز بشعيرية. وأنا ديجا عملت لكم فيديو عن الرز كيف بنحضر الرز، بتمنى تشاهدوا الفيديو. وهالطبخة كتير طيبة، حضروها. ميرسي كتير، باي باي.